يعني ما تنوصف، شيء عن شيء قاعد يكثر، العام شكل والسنة اكثر، والسنة الجاية ان شاء الله اكثر. نشوف اليوم احنا ربعنا وسفراتنا بغداد، جميع المحافظات يجون هنا، وسنة عن سنة ان شاء الله جاي تجي افواج كثيرة. والله واسط حلوة، كلش حلوة واسط، ومتوسطة العراق، يعني قلب العراق، وسط العراق. فواسط هواي بيها أماكن مفتوحة حلوة، الناس تجيها من يعني العراق، اعتبار اليوم محافظات، اكو هواي محافظات تجي اليوم الواسط، لأن أولا هور بيها، هور دلمج مساحته كلش كبيرة وحلو، أماكن زراعية، تجي هنا للزرباطية، زرباطية مفتوحة، جبلية، يعني الناس تريد تطلع تتنفس، الناس تعبانة نفسيا تعبانة، فتريد، فما مفتوحة، واسط مفتوحة واسط حلوة وحلوه وجميلة، وتطلع الناس لها تريد تستانس، يعني هي وعوائلها مختنقه بالبيوت، وحلوه واسط كلش حلوة والله. يعني احنا نسولف نقول قبل سنتين او ثلاثة مو مثل هاي السنة، سنة عن سنة قاعد تتطور هي هاي الزرباطيه، والحمد لله والشكر جت تناكر، يعني كل سنة ما تجي تناكر، هذا العام والسنة ما شاء الله، ومرافق صحيات وترتيب واجواء وما شاء الله خير، وهل تشوفون انتم الناس المتونسه والحمد لله والشكر فرحانة. ودعنا فصل الشتاء، طبينا فصل الربيع، والعوائل ان شاء الله هل كلها موجودة، والشباب هل تلعب شوبي وتغني، والحمد لله والشكر فرحانين. ناس فرحانة، وشوف انت الاجواء بنفسك، يعني ما يراد لها يعني واحد اجواء حلوة وناس متعايشه وناس يعني جاية طالعه يعني تنفه عن نفسها يعني. والقاع ممطوره والليل يكشف ظلام روح براني، غيوم غطت قمر ونجوم منثوره تعطيك جرعة سرور. اللي هاقا في رجال وخيبه وظنه وغدا يطعن بحد سيف شاماني، ابوي يطري كلامه يأمل الجنة، نصيحته مش في دمي وشرياني، يقول حقي عليك ان ضيقك تكنه، انت تتحمله لو ما كنت غلطاني، كم واحد في مصابك يبتسم سنة، ولا ودي يشمتي بضيقتك اي انسان ثاني، ولا بد من الجرح الايام يبرنه، ولا بد خيط الجريمة يعلن الجاني، وفي ذله النفس يا رب لا تبلاني. يا زين وقت الشتاء والقاع ممطوره والليل يكشف ظلام روح براني. لا أحد يستطيع أن يصل هذه المنطقة، لكن بفضل إدارة محافظة واسط قامت بتبليط الطرق وإيصال الناس إلى هذه المنطقة الجميلة وهذه الأجواء، أجواء مناسبة عيد نوروز اللي نودع بها فصل الشتاء وبدأنا بفصل الربيع، هذا الجو الجميل.